من وراكم متابعيني. البيت مالتك كنا غابه، البيت مالتك كنا حديقة، البيت مالتك كله اخضر، راح اشيلعه وارجع اصبغه من وراكم هاي الخساير، والله من وراكم. قام يلحون علي بالبيت، قال غير الالوان خاطر المتابعين، راح اغيركم الديكور كله راح اغير. جروا جروا جروا. شلون ضوء. والله صدق ضوء على قولتكم، شنو كان ظلمه، شوف الضوء صار ما شاء الله. اذا بعد ما ان شاء الله ادعونا، هسه راح اشوفكم اياه بعدين اشوفكم شلون صبغناها بعدين ان شاء الله، فد شهرين ثلاثة سنة. طلع لوز والله العظيم. شلون صار كبر البيت، والله صار كبير عبالي. وين كنت دار ندرس يا ابو سلوم. يا ابو سلوم. لا شو جاسم؟ شنو؟ شو جاسم من هسه اتصل ما جاك. شنو؟ احسن احسن لو ما احسن. لا يا بلا. والله صار عبالك كبير البيت. ما كبير صار حلو. اي والله. ليش كذا؟ والله صار حلو، شنو لعبنا بالسجاد وهاي. صار بوخه. غير رادك بعد غير رادك تريد بياضه وهاي. مو بياضه، هو صبغة شغل من البنك. شو الصبغه؟ هيك ابيض. ابيض، هو صبغة ابيض. يلا شغل البنك ايش بيه؟ يا ابو كل ما اتذكر شو خلوا البنك اللي اي والله تبهدلنا وقت هيس يا ابو شيل ما استقبال شايلين. ها؟ شيل ما استقبال. لو عارف هذا شيل ما هو كله راح. هسه لا باكر. اختنقت احس قاعدين يجا. طلعت لي بوخه مالتي كذا. والله العظيم احسن صار كبير عبالي، كان مخنوق. يلا.